السلام عليكم ورحمة الله متتبعين قناة ضياء للاستفادة. رجعت لكم بفيديو جديد اللي كنتمنى انه يلقاكم بألف صحة وعافية يا رب. الفيديو ديال اليوم فيديو ذو أهمية كبيرة لا بالنسبة للأمهات ولا بالنسبة ليزيدوكاتريس كيف كنقول. طبعا الفيديو كيف شفتوا في العنوان هو الكتاب السحري. اكيد كلكم كتسائلوا شنو هو هذا الكتاب السحري، فين غنلقاوه، شنو هي الفائده اللي فيه. هادو كلها تساؤلات اللي غادي نجاوبوا عليها اكيد في هاد لا فيديو اللي كنتمنى انه ينال الاستحسان ديالكم وانكم تبارطاجيوه مع احبابكم باش تعم الفائده يا رب. وكنتمنى ان هاد لا فيديو يعني ان هاد الكتاب اللي غادا نهضر عليه يفيدكم ويفيد الوليدات في التعلم ويعطيهم يعني داك كيفاش كنقولوا يعني يعطيهم الاراده انهم يتعلموا، يدير فيهم الحماس. هذه اون بيتيت شوز بور لا موتيفاسيون ديال لي زانفون، ماشي شي حاجه سي با اون غراند شوز. هو مكتوب في العنوان كتاب السحري، ولكن هو واحد الكتاب بسيط سهل في المتناول ديال الجميع، واللي غادي نصاوبوه احنا بمعيه الاطفال ديالنا. خليكم تشوفوا تعرفوا على الكتاب. ها هو، اسمحوا لي ندور الكاميرا باش يبقى يبان لكم الكتاب مزيان. هو هذا الكتاب، هذا هو الكتاب اللي كنهضر عليه. هذا واحد الدفتر ان كاي غران فورما كيف كتشوفوا. شديتو غتاخذوا هذا الكتاب وغتغلفوه. انا اختاريت ليه هذا الغلاف الذهبي باش نسميوه الكتاب الذهبي الا بغينا نقولوا. اختاريت ليه هذا الغلاف راه كيتباع عند اصحاب الاواني، دوك اللي كيبيعوا الماعن، اللي كيبيعوا داكشي ديال 5 دراهم، داير 13 درهم هذا الغلاف. عنده بزاف ديال الاستعمالات. المهم انا اختاريت نستعمله في هذا الكتاب وزوقت ليه الواجهه كيف كتشوفوا. بالنسبه للوليدات راكم عارفين عزيز عليهم الصور، انا اختاريت هنايا سبايدر مان. المهم كل واحد اشنو غادي يختار. هذا في الظهر ديال الغلاف ياك. نبداو على بركه الله. هنا درت لي هاد لي زيستخاس هادو، ودرت ليه الا بغينا نقولوا اون فيرميتور. هاد الفيرميتور راه سهله. غتاخذوا ورق الفوم اولا البابي موس بريون. هاد البابي موس بريون اكيد كلشي لي زيدوكاتريس كيعرفوه، راه ولا شائع الاستعمال ديالو مؤخرا، موجود في المكتبات. المهم عنده بزاف تاع الاستعمالات. هاد البابي موس بريون راه كيلصق وكيعاود يتحيد بسهوله كيف كتشوفوا. انا لصقته من الواجهتين، درت هنا لون ودرت هنا لون ياك، باش نموتيفيو الوليدات انهم يخدموا كيف كتشوفوا معايا ياك. غادي نلصق هاد لا فيرميتور هنا، وغنبداو على بركه الله. اشنو كاين في الداخل ديال الكتاب كيف كتشوفوا معايا. اول صفحه انا درتها بهذه الطريقه، يعني درت فيها هذا المنظر هذا. انا كان ديجا عندي ولصقته، يعني غير كفكره وريته لكم. كل وحده تزوق الواجهه ديال الكتاب بداك الشيء اللي كتقن اولا بداك الشيء اللي عندها ياك. اكيد غادي نصاوبوا الوليدات هنايا هاد لاباج. كنتمنى ان تكونوا كتشوفوا مزيان، يعني تكون الرؤيه واضحه بالنسبه لكم. هاد لاباج اللي غادي يكونوا فيها لي زانفورماسيون ديال الوليد ولا البنيته. ما نقولش لا حكار دابا ما تيمشيش ليكول، لا حكا غير بارك في الدار، لا. هادو راه عندهم هادو كيكونوا دي شوز بانال، ولكن بالنسبه للوليدات راه كيعطيوهم اون غروند موتيفاسيون، يعني كيموتيفيو الوليدات مزيان. نكتب ليه لو نون لو برينون سيكسيون، بحال انا هنا دايره لا غروند سيكسيون ياك. كندور كندير هاد لاباج مثلا. انا دايره هاد لاباج مثلا، نتمنى ان تكون كلشي واضح. هنا درت واحد لا فوتو ديال هالو كيتي ياك، ودرتها على شكل انفولوب. انا درت ليها الورق المقوى، خرجتها غير من المكتبه وغلفتها بالورق المقوى كيف كتشوفوا من التحت، ولصقتها ودرت فيها باغ اكزومبل. هنايا بغينا نخدموا مع الوليدات لي جور د لا سيمين. غتصاوب واحد دي كارت كوم سوسي، ها هما
كنتمنى انهم يكونوا واضحين. المهم راه شويه كتبان الكتابه مقلوبه لان الكاميرا عندي دايره ياك. وكنكونوا ديجا حنا كاتبين باغ اكزومبل هنا لي جور د لا سيمين، كنديروا هاد البابي موس بريون كيف قلت لكم لانه سهل، وكنبداو نلصقوا. مثلا الوليد غنعلموه لي جور د لا سيمين، غادي نعلموه بهاد الطريقه، غادي نوريوه كيفاش يصاوب هاد لي جور د لا سيمين كيفاش يلصقهم بحال هكا. مثلا هانتوما كتشوفوا معايا يعني انه يحفظهم، حنا ما نديروهمش ليه بالتتابع وكنلصقوهم هنايا ياك. كنديروا لهم هاد الطريقه ياك بحال هكا. كان ملي كيسالي منهم الوليد كيعاود يحيدهم بهاد الطريقه وكيلصق عليهم الكاري ديالهم باش نبقاو ديما محتفظين عليه. وكنردوا لي كارت هنايا. وهذه انا درتهم هنايا غير بالنسبه اللي غتعلم وليداتها الكتابه، درت لها واحد القراصه فيلي ديال هالو كيتي، غير المهم غير اللي تزين وصافي. اللي بغات تعلم الوليد ولا البنيته الكتابه كتقطع واحد لافوي هكا ياك، وكتعطيه يكتب فيها وكتعاود ترد هادو لبلاصتو ياك. كتعطيه مثلا انه ياسيي ليكريتور ديالو بهاد الوريقات اللي كنكونوا ملصقين هنايا صافي. الا تمكن من الكتابه ديالهم يقدر يعاود يردهم هنا في هاد البوش اللي درنا ياك. كندوروا تاني الصفحه هادي عاوتاني غير زوقت بها هنايا. المهم دائما الوليدات كنديروا لهم صور اللي كتنال الاعجاب ديالهم والاستحسان ديالهم. هذا ان كايي دي شون اي دي كانتين، درتو انا على شكل انونوكس في هذا الشكل. كنتمنى انه يكون واضح وباين ياك. ودرت لي الشون ديال الوليد اللي بغيت نحفظ هنايا اولا البنيته، وكنديروا شحال من وحده وكنتخاصيو على شكل هذاك لو نونوكس، وكنبقاو كل نهار نحفظوه واحد لا كانتين حتى كيكمل الوليد هاد لو كاي كامل. اولا نابورت كيل اكتيفيتي، ماشي ضروري نديروا ليه فيه لي شون، نقدروا نديروا دوطخ اكتيفيتي. المهم انا عطيت غير اكزامبل هنا بلي شون اي لي كانتين. غندوروا هنا باردون، هادي كانت لاصقه هنا طاحت ليا تنسالي وغنعاود نلصقها. المهم كندير عليها اوهي. هادو بالنسبه هنا الا بغينا نخدموا مع الوليد اولا البنيته لي فورم، انا ديجا صاوبتهم هنا وكترسموا الوليدات هنايا لي فورم كيف كتشوفوا انا راسماهم هنايا ياك. وكنبقاو نعطيو الوليد يلصقهم و ان ميم طون. المهم كيف قلت لكم يعني كنعطيو الوليد هاد لي فورم جيومتريك انه يلصقهم هنايا، و ان ميم طون بور لي نومي يتعلم لي نون ديالهم. هذه طريقه كنعاونوا بها لي زونفون باش انهم يخدموا لي فورم جيومتريك ياك. هذه مثلا اون فوتو بور لي شيفر، عندنا هنا دو 0 à 10 ولا دو 0 à 12، يعني اون ميثود pour aider les enfants à apprendre les chiffres. يكتبوهم باغ اكزومبل هنايا ولا نيمبورط كيل اكتيفيتي. المهم هادو باش يحفظوهم. هاد لونفولوب درناها بوغ بحال ليماجي، مثلا الا حفظناهم شي حاجه كنعطيوهم هاد لي زيماج. باغ اكزومبل انا عندي هاد لي زيماج ديال لي زانيمو ياك. كنديرو مثلا باغ اكزومبل لي زانيمو كارنيفور، لي زانيمو هيربيفور، لي زانيمو دوميستيك ولا نيمبورط كيل انيمو. المهم كنخدموهم مع الوليدات ياك، soit carnivores, soit herbivores, soit omnivores, soit les animaux sauvages, soit les animaux domestiques, les mammifères, n'importe quel animal. غادي نديروهم ليهم ونعطيوهم مثلا لي نون ديالهم ونبقاو نديروهم في هاد ليماجي بحال هكا. درتها انا على هاد الشكل هذا ودرت فيها هنايا لو نون دو جور. هادي على حساب مثلا باغ اكزومبل غنخدم معاه مثلا لو سامدي، غادي نخدم معاه هاد لي زانيمو، غادي نديرها في لو سامدي. نقدر ندير وحده اخرى غنخدم فيها مثلا لي شيفر، مثلا ندير فيها لو نون. نهار غنخدموا لي شيفر، نهار غنخدموا لي لتر اكسيتيرا. نبقاو خدامين بهاد لا ميثود. والان سالينا انتهينا. درت واحد ان بتي تريك هنا في الاخر ديال الكتاب، هو هاد البورت ستيلو درتها هنايا حتى هي بالبابي موس بريون.
كيف كتشوفوا خديت واحد طريف ديال البابي موس بريون ولصقته من لي كوتي بجوج ديال لو كايي، وكندير فيها ستيلو باش يبقى محتفظ عليه الوليد باش فوقاش ما بغيناه لقيناه. وهنا كيف قلت لكم درنا واحد لا فوتو ديال سبايدر مان. المهم على حساب واش عندنا ان انفون او بيان اون في. بالنسبه اللي عندهم دي زانفون راكم عارفين عزيز عليهم سبايدر مان بنتين هكا هاد لي ديسان. وبالنسبه للوليدات البنيتات راه لا بلوبار ديال لي في عزيزه عليهم هاد هالو كيتي. هادشي علاش انا درت في الكتاب هالو كيتي وسبايدر مان يعني كافكار وصافي. المهم راه تبارك الله النساء المغربيات راهم مبدعات، يعني كل وحده غادا تبتكر وغادا تبدع بالوسائل بلا مويان اللي عندها، وغادا تصاوب الافكار اللي بغات في لو كايي ديال الوليد اولا البنيته سا ديبون ياك. وغادا تخدم مع هاد لو كايي. كيف قلت لكم هاد لو كايي ماجيك، هاد الكتاب السحري كونوا على يقين بانه عنده واحد الفعاليه كبيره في تعليم الاطفال اللي غادي تلاحظوها من اول مره غادي تخدموا مع الوليد هذا الشيء. وغير انا اللي كنطلب ان مني نكون كنصاوب هاد لو كايي نكونوا كنخدموهم مع الوليدات، يعني الوليد اللي غادي يكون حاضر يقطع هنا يلصق من هنا يقاد من هنا باش يكون عنده داك لونفي، نعطيوه لونفي ديال لابرونتيساج. كنتمنى ان هاد لا فيديو تنال الاعجاب ديالكم، انكم تطبقوها مع الوليد ومع البنيته ديالكم. كنتمنى انكم تستافدوا منها. كنعتذر كنتمنى انني نكون فدتكم وان يعني هذا الكتاب ينفعكم في التعليم ديال الوليدات والبنيتات ديالكم. الى فيديو قادم باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنتمنى الى عجبكم لا فيديو ما تنساونيش من لابوني لايك والبارطاج باش تعم الفائده، وكذلك لي كومونتير لان اترافير هاد لي كومونتير كنزيد القدام وكنقلب على الجديد دائما باش نفيدكم. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله.